الوليدات ديالي، المشاهدين ديالي. اليوم درت شوية ديال الباداز وكنت غادي نبينو لكم من الاول كيفاش صايبتو وكيفاش درتو باداز الذرة، ولكن مع الوقت مشاو داكشي. دابا طيبتو وانتم غادي تشوفوه مسقي، ما وريتش لكم من الاول كي دايرين احبابي اصحابي والناس اللي تيبغوني وتيحبوني والناس اللي كاتبين لي الكومونتيرات. الله يسهل عليكم والله يخليكم ليا، وان شاء الله هاد المرة ملي نبغي نصايبو راه غنوري لكم من الاول باداز زوين، وهو زوين حتى لفقر الدم، راه زوين وخفيف. والله يخليكم ليا احبابي. انا ما كرهتش تشاركوا معايا هاد القصريه، ولكن الغالب الله. ايوا الحباب، الناس ديال ال commentaire، ايوا كي دايرين الكبيدات، الناس ديال برا، الناس اللي كيكتبوا ليا والناس اللي تيسولوا عليا، الله يخليكم ليا. الدريات اللي في برا، امينه ونعيمه والناس اللي كيسولوا عليا علاش غبرت وهذا غير مع الوقت. ايوا حبابي، كنتمنى ان شاء الله نستمروا في الفيديوهات، وهاد المرة ان شاء الله ندير باداز ونوريكم من الاول كيفاش. الله يخليكم ليا حبابي. صافي، سمحوا لي حبابي، راه مع كنت في السوق وما ساليتش. ايوا هادشي اللي عطا الله، كنت بغيت نبينو لكم من الاول، ولكن هادشي اللي عطا الله. وحباباتي وصحاباتي، كنتمنى لكم الصحة وطولة العمر. وانا اش غنقول لكم، تنسى عليا كاع داكشي اللي كنت كنقول لكم من الاول في الفيديوهات، كاع تنسى عليا، ما بقيتش عرفت ما غادي نقول. وتحية كبيرة لفايزه بيوتيك، تحية ليها كبيرة. وش تنساتنا وما بقاتش سولت فينا وما بقات جات عندنا. ايوا كي دايرين الحباب، وتحية لكم كبيرة، والله يخليكم ليا، ونتمنى لكم تدخلوا ليا الفيديوهات ديالي ان شاء الله يا ربي.